خليه يقول اسف عمي بسرعة، خليه يقول اسف عمي ريان. والله والله اسجلها. 27 hearts beat. السلام عليكم، اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم map عربي، واليوم معي ريان ومحمد. الله فايروس ذنبي يا سنة لي. okay بيض الله وجهك. بس عيد المقدمة، عيد المقدمة، ما لي شغل. ليش تقول لي ريان؟ تقول لي روني. مع واير روني خوي جيجز. واير الله يشوفه يعني. المهم معنا ريان عشان ما يزعل، وقنوات في ال description قبل ما نبدا، ولا تنسون قبل ما يبدا المقطع يعني like، اشتراك، code shop VSL. الله يسعدكم، اشتراك جدا مهم جدا مهم. code shop اللي ما حد حاطه، اللي يبغى يحطه يحطه يعني. طيب هنا يقول مصمم map حبر W 7. ممكن اقول شغله يا سلوم؟ ايش؟ تدري ال skin هذا اللي عندي ما جاني الا لما حطيت الكود حقك، تدري؟ oh my God كلهم كذا شباب. انا تدري انه الفاس اللي في يدي ما قد ضربته فيه احد؟ تدري انكم ما تعرفون تسولفون، تدري؟ هنا ما شافني. عاوز مفتاح خود. okay خذيت المفتاح. طيب الحين بيفتح الباب يعني. okay yep. بعدين وفي button، في button على ما اعتقد هنا او شيء. رحلة الى ما ادري وين. ايش صار؟ ايش فيه؟ يا غبي اذا تعديت الكلام بتطيح. طيب ها؟ هنا تعال تعال. يقول يا غبي تعديت الكلام بتطيح، يطب. طاح على طول. يا اخي اذا غبي ولا غبي. okay. اها لازم تصدم هذا. yep. okay تاخذ السرعة من هنا. بداية ال map مي مفهومه صراحة مرة، بس والله مرة مو مفهومه. يعني هذا اللي يلعب مابات كثير ما عداها المرحلة ذي، احنا اللي ما نلعبها عديناها. يلا مشينا. اوه نركب سيارة. تعالوا اركبوا. اوه شلون ندري انها تمشي تحت؟ الطاره في سلوم زهير. طب سؤال بسيط، ليش ما نمشي؟ انت خليك راكب لا اكثر بس. ابشر طال عمرك، ابشر بعزك. سؤال بسيط والله، سؤالك مقنع تصدق؟ خلينا نجرب. والله اقول اركب بس ولا اكثر. قاعد اخشش، قاعد اخشش انا وحاطنا عقبات هنا. هذا عنده عقبات واشياء كثيرة. ليش ما نمشي؟ وانا وصلت. والله حسافه انك تسوي لهم map ذول. واحد يقنع وواحد يروح. ايش فيه؟ اوه الحين لازم سيارة. يلا انتظر. محمد شو اسمه شغل اغاني من عندك. تيريري تي تي حق تخشيش هذا. حلو هذا الصوت اللي الله يحرمنا منه. طب واحد. طيب شباب ممكن اروح؟ الله يسعدكم يعني ممكن. تفضل طال عمرك. الحمد لله الحمد لله. وصلنا بسلام الحمد لله رب العالمين. وين نروح؟ ايش هذا 5 8 مين ينتقل مين؟ اوه يقول 5 8 انتقل. اوه معنا سرعة معنا سرعة. في zone ولا وشو؟ ما ادري. لا بتخشيش اصبروا. هذا سباق مع الزمن. والله وخري وخري والله. محمد مستوى يا اخي. انا مسلم انا مسلم والله. وصلتوا؟ مستوى محمد مستوى، ولازم اسوي emote هنا عشان يحمل. okay نط على اخر ما. okay GG. اذا كنت دو او اكثر تلعب ال map حلوا اللغز، واذا كنت سولو روح. okay تبغى نروح تلميح ولا نمشي؟ لا نخلص. اذا كنت دو او اكثر تلعبوا ال map. هنا يقول لك جيب coin، بس كيف تجيب coin؟ لا تروح تلميح. سوي بريئة ها؟ لا سوي بريئة ها؟ لا لا تعطينا تلميح. طيب ما بعطيك تلميح بس تعال تعال تعال. ها اقتل خويك وتعال ارقص هنا. يعني كيف ارقص كيف ارقص كيف ارقص؟ اقتل خويك اقتل خويك وارقص بس. لا انا جايب معي ناس مو حقين تصوير. لا تكفى قصة تروح مكان تحاول تفجر عشان لا وصلنا فارس خلاص فارس. ها وشو؟ خلاص هنا تعال. في قطعة ناقصة من القنبلة ابحث عنها. دقيقة كيف نجي عندك يا سلوم؟ شباب تدري احنا ما نقدر. ارقص ارقص. لا ارقص هنا ارقص. عندي قطعة ناقصة. قطعة هذا وين؟ هذا وين القطعة الناقصة؟ قطعة ناقصة. شوف تلاقيها هنا. ترى انا عارف حقين المابات عرفت؟ تجي هنا شوف اطلع من هنا على فوق عرفت؟ تلاقيها فوق. انت ملاحظ ان سكني ما يمشي؟ ما ادري شلون كذا واقف وقاعد يمشي في نفس الوقت. عرفت هكر. كنت في البحر. اخر. طيب انا ايش دخلني؟ والله يشوف. انا حقيقة لو طحنا متنا الحين رقصت. والله ال map ذكي، مدري اللي سوى ال map ذكي. طيب الحين كيف؟ map ذكي. map ذكي. الله ريال ما يبي يسولف الله يسعده. غريب هذا. اوه لقيتها. okay حتى القنبلة في الغرفة اللي في النص، هذه الغرفة اللي في النص. يلا. yep هذه هي. لقيتها. طب في البحر بسرعة. اي بحر اللي وين؟ طيرني 5 ثواني. اخباركم شباب؟ طيرنا المدينة هذه. انا اللي فجرت. الحين وين نروح هنا؟ ما ادري هذا ويش هذا؟ اضرب هنا يقول. okay ياهو. لا انا صدعت من ال map، انا صدعت من ال map. شكرا لك عزيزي، القم عزيزي، خليني اكمل عزيزي. لا يا عزيزي مستوى. محمد الو، هد اللعب. اوه okay اتعين. القم ريان. قفلت ليه؟ ما انت تمشي وهو يفتح. القم. ترى كذا الحل تدري. نكمله parkour. yep. الله يقطع ام الضيقه. لازم انتظركم لين تجوا كلكم الحين. والله اني غبي، ابغى اهوش انا لي مو بلك بس. الحين انا لا تسوي شيء، لا تسوي شيء. هذه easy لعبتي. امشي على الخط الاصفر بس easy. الحين نسوي عتين، شفت؟ بعدين okay لا حد تسوي شيء، لا حد تسوي شيء. لا يا رب الفيروس. لا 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 ترى قلتشني، لا قلتشني والله يا عيال، ترى مو بسهل. يا دقيقة، طب ممكن دقيقة؟ يقلع امك ليش سلو؟ الله يكفي وجهك. حيوان. اخر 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 ريان. يعطيك العافية سلوم يا وحش. يا فايروس يا كريم. يا فايروس ارحم امك. امزح خلاص اسفين. بالله فايروس تقفل سلم لا يروح. تكفى ارجع لي. ارجع لي قفل في وجهك. بيموت بعد شيء. لا حمرة الاخير. هيا روح روح ريان تكفى. ترى انا اللي مهوش الفخ. ابغاك توصل، عدل عدل، ابغاك توصل. يبغى يعذبني هذا محمد. خلاص خلاص محمد امشي والله لا تضغط انت. لا ها بالنعال اعطيك. ريان لا تضغط يا اخي. ما ضغط شيء، هو اهبل. ما اشوف انا. ريان لا تضغط والله جد لا تضغط. شوف كمل لنا في ال map. اقسم بالله ما اضغط. خليه يقول اسف عمي بسرعة، خليه يقول اسف عمي ريان. والله والله اسجلها. يا الله. لا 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 خلاص سلم. لا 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 شباب ايش في؟ 17 دقيقة والله طفشنا والله. بسم الله. اصبر اصبر ريان لا تمشي لا تمشي. الله ونعم الوكيل. والله سهلة. الله. طيب انا بجرب ريان، انا بجرب. وصلت دقيقة، وصلت دقيقة، مسيلة بس دقيقة. يقول لك اصبر، يقول لك اصبر. اصبر يا اصبر يا ريان ليه كذا انت؟ يا اخي بكتشف معايا بكتب. نطه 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 نطه، لا توقف لا توقف. صح عليك، وخر وخر عنه وخر عنه. الله خلاص يا ابوي مرة سهلة. ايش فيه؟ الو سم كذا. ها تهويش اللي ما شوف شخصيتي انا ليش؟ بالله عليك هذا اسمه first person. يا ساتر انا صدعت يا ابني. مو تهوس بسرعة يا تهوس؟ في سرعة؟ لازم في سرعة. ايوه بدون تهويش. yep اما في سرعة. yep والله حسبت تهويش انا. okay سيده. يا ساتر. ها وين رحت انا؟ اوه سويت teleport في بعدها. اسوي لك الحين. ما في سرعة ذا ولا ايش؟ ايش في؟ انتوا تشوفون شخصياتكم يا ولا لا؟ yep. لا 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 ما نشوف. ما نشوف ما نشوف. هذا فرش ثلاث مراحل. اي ثلاث اماكن، واذا وقفت وصلت الثالث عليك عرفت؟ yep لا توقف ابد. 2000 years later. الحين حقة المويه هذه وش وضعها؟ ابي اعرف وش وضعها، هل انط من عندها؟ اوه اتوقع yes. نط من بداية المويه جبتها. بداية المويه تنط؟ اي على طول. شوف شوف يقول لك تحرك لما انت فاهم اللغة. اربع شوف يقول لك هنا خمسة. فهمتها فهمتها فهمتها. at U نجمة، at U نجمة، يعني كذا. لو رجعت تروح تدري انها راحت علينا. فهمتها فهمتها فهمت. تروح علينا مرة؟ اي راحت خلاص. والله راحت. هذه هذه اللي قلنا رقم واحد. okay؟ ايوه. بعدين رقم اثنين اللي هو at. yep. بعدين رقم ثلاثة اللي هو ال U. بعدين رقم أربعة اللي هو النجمة. لا لا C النجمة اخر واحدة. امشي. ثقة ثقة في ال IQ. اي والله ثقة IQ U full. U full. ها. اوه what. الو damn. لا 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 تدخل، لا تدخل، خلني انا. لا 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 تخرب عشان ترى تروح، اصبر. لا ها ايوه، العب العب، بينفجر العب. وصل كرة عند الباب. اوه فهمت فهمت فهمت. سيدي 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 من هنا. انت شوي شوي، لا تعطيها كذا حبه. okay okay، شوف كيف وصلته. جايك جايك، اصبر. يسموني لاعب بلياردو. اوه والله العظيم اني اصبر محترف انا. ما ادري ايش دخل بلياردو بس روح روح. والله لها دخل يا طيب جيمزر. الله يسعدك، اصبر. عطها، شوف شوف كذا وزنيه، شفت كيف؟ هجت هجت شباب. اصبر معك امبوز يا اخي، المفروض الامبوز خلاص unlimited، بدل ما نقعد ناخذ كل شوي. اعطاني الا خانه واحدة، رجعتها. خلصت امبوز حقتك؟ yep. باقي خطوتين، فلازم نرميها كذا عشان تكون بعيدة عنها وطقها خفيف. الله الله، لا لا لا، فكرة عندي فكرة عندي فكرة. لا لا افكارك اللي اصبر اصبر، هذه وزنية يا طيب، شفت كيف؟ اصبر وزنيتي هذه خلها بعيد عنها مرة. الله طيب. كذا اوه على فوق. okay على الجدار على الجدار. ال limited خلاص والله العظيم المرحلة ذي غثيثة شوي، طولنا فيها مرة والله. تعال تعال بنطير انا وياك، تعال بنطير انا وياك، تعال هنا في الزاوية. قلت لك نط نط. okay 3 2 1 نط. زبد الله العظيم يسموني عبدو وزنيات، عبدو كور. okay وين نروح بعدها؟ اها متاهة. لا يا ذكي. اوه ناخذها. طيب ابغى خذوني معاكم. طيب وصلت، لا يمكن يزاح هذا. ايش فيه؟ okay يزحلقني. لا لا شكل النهاية. okay شوف السمك ايش كبره، قاعد تشوف؟ yep yep. لازم نصيدها كلها اتوقع. okay بس نصيد كذا بعدين. اوه في زر عندك ما تشوفه مكتوب. ايش يحتاج هذا؟ F يقول تعال هنا. اوه يحتاج هذا السمك، اصبر. اي طيب okay اللي بعدها السمك هذا. لا لا ما لي دخل انا. طيب وخر انت اذلف. السمك هذا okay، السمك اللي بعده الازرق حقي. okay حط حط، انا هجت معي الازرق، خلصناه الازرق البرتقالي خلصناه. باقي السمكة هذه okay هذا يبغانا نضيف يا حمار. اضغط ال F الزر ضغطت لك. okay انتقال اخيرا خلصنا. ايش هذا؟ 30 ثانية ايش؟ وش ذا؟ اوه لازم نتخطاها ننقز وكذا. okay وين؟ يمين يسار بسرعة. صبر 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 لسه ما جت. okay نص. هذه يمين، هاي يمين. في صوت. لا في شيء انفجار. تعال عندي على طول. okay ما في zone بس؟ لا في سلاح. الو اطلق على ال X. اوه طلقت عليه. okay دايم المرحلة. اطلق على ال X. okay امشي امشي لا تنكبني الله يسعدك. اوه ايوه انا اروح. اصبر هجت هجت. okay الله. okay الفتحة هذه اللي فوق يسوي لك teleport على طول، فهمت؟ فلازم لازم امشي، لازم امشي اذا عندي لاني بطيح. okay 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 لازم من هنا بعد. اوه سويت teleport حتى انا. ها اوه بالونه. طيب okay هنا بعد ثانية grappler. وين؟ بعدين كمل ال level ذا. what is this؟ okay خلينا ناخذ checkpoint. ما ادري ايش هذا اللي قاعد يصير؟ نفس الحالة ترى. لا لا ما تحتاج هي. طيب البالونات ارتاعت واخرت عنك. هذه شلون هذه؟ reverse فهمت؟ بعدين نيو. لا شلون؟ وصلت انا ها؟ وصلت. يلا كمل. اصبر اصبر خليني اوزن انا بعد. okay يلا كمل. ايش؟ اطلع فوق. انتظرني. والله 65 دقيقة مرة كثير، صح انه وقفنا شوي break طولنا. لا تحرق لا تحرق لا تحرق اصبر. في مرحلة الحين صعبة. واضح انها GG. الله يخليك ما تعرف تحرق انت. يا الله. اشوفك تضحك، لا تقعد تحاول. GG والله النحاس والله. GG والله ال map اسطوري يا لغز. والله العظيم ال map صراحة يعني فيه افكار مرة كثيرة، صح انه طولنا فيه، في بعض الاشياء يعني لو عدلها مثل ال shockwave في ذيك المرحلة المفروض ان او ال impulse المفروض انه unlimited بدل ما نروح نجيب نروح نجيب نروح نجيب، والمتاهة مرة طويلة مرة طويلة. بس يعني تعتبر ممتعة. ال map صراحة حلو. شوف اطلق من شرف ماباتي. الله. شفت فايروس القم تطلع قبل شوي، هو صراحة انحشر في ذيك المرحلة اللي فيها مويه فما قدر يخلصها. والله شوف يعني انا هديتي لك هذه، انت الحقيقة يعني الحقيقة. طيب بس هذا كان مقطع اليوم، ان شاء الله مقطع عجبكم، like ما تنسون زر like واشتركوا في القناة. خلونا نوصل 600,000 اقرب وقت، الله يسعدكم، خلونا نوصل 600,000 يا اخي. نبغى نوصل 70,000. ها 70,000 ايش؟ okay في الجنة ان شاء الله. لا ايش درك، يمكن يا اخي يجيك، يمكن يجيني. اشكر راعي ال map والله شكرا يا حبر على ال map. كنت شوف VSL صح، ترى راح من ناس كثير في بداية ال season، ما ادري ليش الناس ما VSL مرة سهل، 3 حروف. يعطيكم العافية، شكرا ريان، قناة ريان في ال description، قناة فايروس في ال description، كود ال map في ال description. نشوفكم على خير. اشبخ بتموت يا القمي.